اول قائمه لمنتخب مصر تحت قياده العميد حسام حسن مدرب الفني او المدير الفني لمنتخب مصر. المدرب ناس كتير ندت بيه بتوليه منصب الاداره الفنيه لمنتخب مصر بعد الاخفاق اللي حصل في بطوله افريقيا الاخير، وتقريبا الكارثه اللي حصلت لمنتخب مصر في بطوله 2023 في كوت ديفوار. البطوله الناس كتير كانت شايفه المستوى لا يليق، وان المدرب ناس كتير هاجمته وناس كتير هاجمت المشرف على الكوره حازم امام وغيره. وفي الاخر الكلام رسي على المدرب الوطني واختاروا في الاخر حسام حسن. انا من الناس اللي شافت ان حسام حسن هو الوقت الحالي هو الجدير في الاداره الفنيه لمنتخب مصر. ده لاسباب كتير اهمها العزيمه والاصرار والروح. رغم ان حسام حسن مش افضل حاجه من الناحيه الفنيه، لكن يظل الوقت الحالي او القماشه اللي محتاجها المنتخب في الوقت الحالي هي قماشه حسام حسن، الروح والعزيمه اكتر من انك محتاج الفنيات. وده برضه ما يقللش من حسام حسن من الناحيه الفنيه، لان حسام حسن من 2008 وهو مسك الاداره الفنيه، مسك النادي المصري او الاتحاد السكندري لحد وقتنا الحالي. هو مدرب انديه كبيره وانديه كلها من اصطف الانديه الجماهيريه، يعني واخد على الضغط الجماهيري. مسك المصري والضغط الجماهيري البورسعيدي، مسك الاتحاد السكندري، هو افضل الانديه او من الانديه العملاقه على مستوى الجماهير في الاسكندريه بالذات. نفس الكلام طبعا نادي الزمالك، نادي البيراميدز، حتى ده اللي يعتبر الانديه من اقل الانديه الجماهيريه، لكن يظل بيراميدز دلوقتي بيناطح الانديه الجماهيريه ومن الانديه العملاقه على المستوى المصري. نتكلم برضه اللي هو مسك منتخبات زي منتخب الأردن، فمدرب واكب أندية كتيرة، واكب ضغط كبير جدا. فمدرب مش وحش على المستوى الفني، رغم الناس شايفاه برضه مش هو أعلى حاجة. مش هو مثلا دلوقتي على مستوى المدربين الوطنيين، مش هو علي ماهر، مش هو أحمد سامي، أو هو أيمن الرمادي. في مدربين تكتيكان أعلى من حسام حسن، يكون حسام حسن يفوقهم زي ما قلت لك على مستوى العزيمة والإصرار والروح، واسم كبير زي حسام حسن. اللعيبه لما تشوف من الاسماء الكبيره اللي مرت على منتخب مصر حسام حسن هو المدرب الفني او المدير الفني لمنتخب مصر، دي حاجه كبيره جدا. دي حاجه بتخلي اللعيبه ما تحسش ان هو النجم. محمد صلاح لحد الوقت الحالي رغم ان هو اسم كبير جدا، لكن لسه بيدور انه يكسر رقم زي رقم حسام حسن. فتخيل لما بيكون اسم انت بتحاول تكسر رقمه وقيمه زي محمد صلاح في الوقت الحالي هو مدربك، فده بيدي هيبه ما بين التعامل ما بين المدرب وما بين اللعيبه. دلوقتي هنتكلم عن قائمة منتخب مصر مع حسام حسن. وفي الأول أنا بحاول أو القائمة بالنسبة لي عبارة عن تحليل على أكتر من إنها تقييم، لأن تقييم المدرب دايما بيكون من خلال الماتشات، من خلال بالذات البطولات المجمعة. ما اقدرش اقيمه من خلال القائمة. ممكن اخد انطباع شخص عنه كده من خلال القائمة، اعرف اقرا افكاره، اعرف اشوف المدرب ده اللي بيختار الاعمار السنية الصغيرة ولا الاعمار السنية الكبيرة، ولا بيختار من خلال مثلا ان هو بيجامل اندية جماهيرية او اندية بتشارك في افريقيا او غيره، من خلال برضه المؤتمرات الصحفية. ده ممكن اقيم المدرب، لكن ما اقدرش احكم عليه الا من خلال الماتشات. حسن شحاته في 2010 اختار قائمه ما كانش فيها افضل لاعب في وقته في الدوري المصري، وكان احمد حسام ميدو. واحمد حسام ميدو وقتها في 2010 كان هو مرعب على مستوى الدوري المصري. نادي الزمالك جاي احمد حسام ميدو من اوروبا، وجاي بفورمه كويسه مع الثلاثيه، سواء كان احمد حسام ميدو وعمرو زكي وشيكابالا في نادي الزمالك، كانوا عاملين ثلاثيه كبيره كويسه جدا على مستوى نادي الزمالك. رغم كده احمد حسام ميدو ما كانش في القائمه الاخيره لمنتخب مصر، وكان على حسابه لاعب زي سيد حمدي، لاعب ما كانش اسم كبير، لاعب تقريبا في الوقت ده كان بيلعب في بتروجيت، لاعب زي برضه احمد عبد الرؤوف، لاعب زي محمد نجد جده، لاعب الاتحاد السكندري. رغم كده حسن شحاته عارف ان اختياره ده هيعاقب عليه، او لو ما اداش وما وصلش للتارجت اللي هو المنتخب في الوقت ده، التارجت العالي جدا اللي هو بطل افريقيا، لان هو بطل اخر نسختين. فعارف ان هو هيهاجم بصوره كبيره جدا، وممكن يقال لو اخفق، لكن هو اختار وهيتحمل نتيجه اختياره. هو ده كان فكر حسن شحاته وفكر اي مدرب، وحتى الجمهور ما بيسامحش في النقطه دي، ما بيسامحش في النتائج. لكن حته القائمه زي ما قلت لك مش هي اخر حاجه. نتكلم بقى بالنسبه لحسام حسن في اختياره من اول حراسه المرمى لحد خط الهجوم. نبدا في حراسه المرمى. اختار رباعي في حراسه المرمى: محمد عواد، مصطفى شوبير، مهدي سليمان، محمد ابو جبل. قبل ما احلل لك اختياره هقول لك الاول من خلال المؤتمر الصحفي ايه نبذه او فكر حسام حسن او قرايه حسام حسن لاختيار اللعيبه. حسام حسن قال لك في الاول انا ما بجاملش، ما بشوفش اسم النادي، بختار اللعيبه الاقدر. لو اللعيبه الاقدر بالنسبه لي انا بقى بكملها، لو اللعيبه الاقدر بالنسبه له كلها في فريق واحد هيختار الفريق ده كله بعيدا عن اسم الفريق. هو ده فكر حسام حسن. حسام حسن بيبص على الكواليتي، حسام حسن ما بيجاملش. ممكن تختلف معاه في اختياره، ممكن انت وجهة نظرك او عينك شايف نقطة معينة هو ممكن
شايفها بحاجه تانية او شايفها بعكس اللي انت شايفه، لكن يظل هو ما بيجاملش. دي نقطه كلنا ما نختلفش عنها، عن حسام حسن وابراهيم حسن والاداره الفنيه اللي تحت قياده حسام حسن. دي بالنسبه اول حاجه. تاني حاجه هو اتكلم قال لك العمود الفقري بالنسبه لاي منتخب او اي فريق بيكون عباره عن تسلسل عمري. نبدا في نسبة من اللعيبة من 24 ل 26، في نسبة من اللعيبة من 27 ل 29 أو 28، في نسبة لعيبة تفوق ال 30. وده كله تحت دايرة إن اللعيبة دي تصلح تبقى تلبس تيشيرت منتخب مصر إنها جديرة من الناحية الفنية. فتعالى بقى نتكلم على هذا النطق اللي احنا اتكلمنا عنه على لسان حسام حسن في المؤتمر الصحفي وعلى لسان إبراهيم حسن. نبدأ بمحمد عواد الحارس، اللي أنا من وجهة نظري حارس عين السعفان الصغير اختارته من الناحيه الفنيه، لانه اتدرب تحت قياده السعفان الصغير في النادي الاسماعيلي، فعارف امكانيات محمد عواد. محمد عواد من اللعيبه اللي فاقت ال 30 سنه. نفس القصه عن محمد ابو جبل، من اللعيبه اللي فاقت 30 سنه. اتنين حراس كبار، اتنين حراس كويسين، اتنين حراس ممكن ما نقولش عليهم افضل حاجه، لكن يظل هم الافضل خامه حاليا في الدوري المصري. اتكلم عن ثالث اسم المهدي سليمان، الحارس المرمى اللي برضه اللي معدي 30 سنه، بل ممكن كسر ال 35 كمان، لكن يظل عامل اداء كويس جدا مع سموحه. حارس مرمى ممتاز، حارس مرمى كويس جدا، امكانياته عاليه. نتكلم عن الاسم اللي هو يمكن الصغير او العمر الصغير اللي ممكن قال عليه حسام حسن ان هو العمر من 24 ل 26، هو مصطفى شوبير. الحارس اللي عنده تقريبا 24 سنه او 25 سنه. مصطفى شوبير من الحارس اللي اجاده على مستوى النادي الاهلي بعد اصابه محمد الشناوي، من الحراس الكويسين جدا. طبعا ما ننساش ان حسام حسن برضه في المؤتمر الصحفي اتكلم عن تقريبا ست اسماء دول، قال لك لولا اصابتهم كانوا هم هيكونوا متواجدين مع منتخب مصر. من الاسماء دي محمد الشناوي. فمحمد الشناوي بعد اصابته، بعد ان شاء الله تعافيه من الاصابه، هيكون هو مكان اسم من الرباعي لو ثبت نفسه وامكانياته فضلت زي ما كانت في الاول. ده بالنسبه لحراسه المرمى. نتكلم عن السنتر باك او نتكلم عن لعيبه المساكين، سواء كان ستوبر او سواء كان سويبر. نبدا باحمد حجازي، محمد عبد المنعم، رامي ربيعه، احمد رمضان بكر. متوسط اعمار الرباع دول حوالي 28 سنه. عندك لاعب كسر ال 30 وهو احمد حجازي، عندك لاعب تقريبا في ال 30 رامي ربيعه، عندك اتنين لعيبه شباب، احمد رمضان بكم 27 سنه، اللاعب اللي كان من 4 سنين او اقل من كده كان بيلعب اولمبيات مع منتخب مصر ولعب كاس افريقيا تحت 23 سنه اللي كان فيه الاراضي المصريه وعامل اداء كويس جدا. احمد رمضان بكم من اللعيبه اللي بتطلع بكره كويسه جدا، بطريقه كويسه جدا، من اللعيبه اللي تساعدك في طرق لعب كبيره، ومن اللعيبه اللي لعبت منتخب مصر على فترات بعيده مع مدربين مختلفين. ده بالنسبه لاحمد رمضان بكام. رامي ربيعه الفتره الاخيره مع بعد اصابه ياسر ابراهيم، اللاعب برضو اللي اتكلم عليه حسام حسن او ابراهيم حسن، اللاعب ده لو ما كانش مصاب كان هيبقى مع قائمه منتخب مصر. يعني بالنسبه لي او من وجهه نظري هو مختار رامي ربيعه مكان ياسر ابراهيم. مع وجود ياسر ابراهيم بنفس المستوى اللي هو كان بيأديه قبل الاصابه، ربنا يرجعه ان شاء الله بالاصابه على اكمل وجه، هيكون ياسر ابراهيم مكان رامي ربيعه. ده بالنسبه لاختيار رامي ربيعه وجهه نظره. رامي ربيعه ادى اداء كويس مع النادي الاهلي الفتره الاخيره، مع برضه طريقه مارسيل كولر ان هو بدا يلعب الدايركت بول او كره مباشره للمهاجمين مره واحده من غير لسه تدرج بالكره، ويوصل عن طريق بناء الكره والتدرج من خلال اول خط لحد اخر خط. بقى عنده لاعب شايف هو بيجيب له الكرات الطويله بصوره ممتازه جدا، رامي ربيعه. فمع الطريقه الجديده دي ظهر فيها رامي ربيعه، خصوصا التكمله بقينا نشوفه في ماتش الزمالك وحتى في ماتش البنك الاهلي، التكمله بتاعته الهجوميه وانه بيروح عنده المهاره ان هو يلعبها. فرامي ربيعه يستحق يكون متواجد في قائمه منتخب مصر. ده بالنسبه لرامي ربيعه. محمد عبد المنعم طبعا لا جدال. احمد حجازي، في ناس كتير شايفه ان احمد حجازي مش اللاعب دلوقتي، خصوصا بعد الاداء اللي اداه في بطوله افريقيا، الاداء السيء للغايه. لكن حسام حسن اتكلم على نقطه احمد حجازي، قال لك ان اللاعب ده لاعب بطولة افريقيا وهو ما كانش جاهز بدنيا، لاعب هو لسه في مرحلة الاستشفاء. رغم كده وهو اتحمل يعتبر الريسك اللي هو خده ده على نفسه وعلى برضه ممكن يعني هيبته كده على مستوى مدافعين منتخب مصر وتاريخ منتخب مصر. رغم كده ادى، فهو شايفه دلوقتي ان هو جاهز بدنيا. كابتن نادي اتحاد جده هو جاهز بدنيا دلوقتي، فهو شايف لو في حد، في ناس كلمته برضه في المؤتمر عن اياد عسقلاني وعن عمر فايد، لاعيبه صغيره في السن ولاعيبه واعده، ليه ما خدتش احد الاسماء دولت او الاسمين مكان لاعب زي احمد حجازي؟ قال لك حاليا الافضل فنيا والمتواجد حاليا فنيا والافضل على الساحه من وجهه نظره هو احمد حجازي. لما يكون الاسماء الثانيه دي او اي اسم ثاني افضل من احمد حجازي، في وقتها هيختار لعيبه ثانيه. لكن انا برضو اقراها من ناحيه ان هو قال لك انا بوزع الاعمار السنيه، فهو شايف لازم يكون مع الاسماء دول لازم يكون في لاعب خبره، لاعب متواجد
يمسك التيم ده كله ككابتن التيم، بسبب برضه عدم وجود محمد صلاح وعدم وجود محمد النني. فبالنسبه لي احمد حجازي لابد من وجوده من الناحيه القياديه. ده بالنسبه للاعيبه السنتر باكات. تعالى بقى بالنسبه للباك اليمين او الناحيه اليمين، اختار اتنين لعيبه، الاتنين من الاهلي، لاعب اساسي ولاعب بديل، محمد هاني واكرم توفيق. اتنين لعيبه 28 27 سنه، يعني متوسط اعمار 27 تقريبا، 27 سنه او 27 6 شهور. فلاعيبه يعني شباب، لعيبه قدامها عمر هتقدم معاك مع المنتخب لمده مش قليله. لكن يظل انك تختار اتنين لعيبه من نفس الناحيه دي، انا ممكن اختلف مع حسام حسن في النقطه دي، خصوصا ان في اسماء ممكن تبقى افضل من احد اللاعبين الاثنين، سواء كان اكرم توفيق او سواء كان محمد هاني. ممكن تختار لاعب زي احمد هاني، لاعب سيراميكا كليوباترا، لكن برضه زي ما قلت لك مش الفروقات مش كبيره. اكرم توفيق لما يرجع لامكانياته اللي احنا عهدناه عنه قبل الاصابه، هيبقى اكرم توفيق لاعب لا جدال عليه، خصوصا مع طريقه حسام حسن، وخصوصا مع فكر حسام حسن، وخصوصا مع ان حسام حسن بيختار اللاعب الراجل واللاعب اللي بيعافر واللاعب اللي بيأدي برجوله. فاكرم توفيق هيتماشى جدا مع طريقه حسام حسن. ده بالنسبه للناحيه اليمين. نتكلم عن الناحيه الشمال، اتنين لعيبه، محمد حمدي ومحمد شكري. محمد شكري لاعب صغير في السن، عنده 25 سنه. محمد حمدي لاعب عنده 29 سنه، يعني متوسط اعمار الناحيه الشمال 27 سنه. برضو ده تمشي مع فكر حسام حسن، وانه بيتكلم عن ناحيه الاعمار. برضو محمد شكري لاعب اللي هيأدي، لاعب كان في ناس كتير شايفاه انه كان لازم يكون متواجد مع قائمه منتخب مصر في افريقيا. فبالنسبه لي محمد شكري اسم طبعا لا جدال عليه. في ناس اتكلمت بقى عن محمد حمدي والافضل احمد فتوح مكان محمد حمدي. يظل برضو ان احمد فتوح قبل ماتش الزمالك او ماتش الاهلي والزمالك، فهو كان لسه برضو مرجعش لافضل حاله. هو برضو ممكن بيحب اللاعب الدفاع زي محمد حمدي. انا شايف ان احمد فتوح هيكون ليه مكانه في الفتره الجايه، لكن يظل برضو زي ما قلت لك قريبه من بعضها. وممكن محمد حمدي، ممكن احمد فتوح، يظل برضو اختيار مقنع شويه. نخش بقى على نص الملعب، في ناس كده شايفه ان المركز ده فيه مجامله، لانك تقريبا اخترت المركز ده كله لاعيبه النادي الاهلي. انا بقى هكلمك من وجهه نظري، وهكلمك برضو من تحليل واختيار حسام حسن. نبدا، عندك حمدي فتحي، عندك مروان عطيه، عندك احمد نبيل كوكا، وركز مع احمد نبيل كوكا قوي، وعندك محمد مجدي قفشه، وعندك امام عاشور. امام عاشور لا جدال عليه طبعا، احسن لاعب في مصر حاليا في الدوري المصري. امام عاشور مش عايزين نقف عنده كتير، لانه لاعب يعني ما فيهوش جدال. جبت اي مدرب باي مسمى باي فكر هيختار امام عاشور في قائمه منتخب مصر، بل هيختاره بصوره اساسيه مع منتخب مصر. اتكلم عن مروان عطيه، نفس القصه، فكره هو الفكر الرجولي اللي هو زي ما قلت لك يتماشى مع حسام حسن. ممكن حسام حسن شايف هو، او لو كان موجود طارق حامد، فهو ده افضل لاعب يعرف يأدي لك نفس رجوله طارق حامد ونفس فكر طارق حامد ونفس الامكانيات اللي انت كنت عايزها في طارق حامد، هو مروان عطيه هيأديها لك. حمدي فتحي طبعا نفس القصه، نفس قصه مروان عطيه. احمد نبيل كوكا، ناس كتير شايفه ان احمد نبيل كوكا مش هو افضل حاجه، ما بيلعبش بصوره اساسيه مع النادي الاهلي، لكن هو رد قال لك لا، احمد نبيل كوكا كان بيلعب بصوره اساسيه بعد الاصابه وبدا يلعب بصوره اساسيه. ممكن الفتره الاخيره بس اللي هو بدا لسه في شد بسيط، بس اللي هو لاعب متواجد مع كولر بصوره اساسيه، ولاعب برضه زي ما قلت لك الاعمار السنيه الصغيره، ولاعب من الاعمار السنيه الصغيره، لاعب اللي تبني عليه جيل بعد كده. كان انا وجهه نظري في ناحيه احمد نبيل كوكا، دي وجهه نظر فنيه. احمد نبيل كوكا عنده قصور في رجليه اليمين زياده عن اللزوم. يعني اللاعب وسط الملعب ده بالذات لازم أن يكون رجليه اليمين والشمال الاثنين شغالين، حتى لو بنسب متفاوته. لو اليمين عندك القويه وليكن هتكون مثلا بنسبه 100% او اقل من 100%، من 90 ل 100%. عندك الشمال هي الضعيفه، تكون معاك بالنسبه تتراوح من 60 ل 70 او من 70 ل 80، لكن ما تكونش نسبة مثلا 90% رجله الشمال اللي هي القوية، ورجله اليمين ممكن تكون 10% أو أقل من كده كمان. هو أحمد نبيل كوكا بالنسبة له رجليه اليمين مقطوعة، فده يعني بيخلي مدى الرؤية أو مدى استلام الكرة بالنسبة له بيقلل مدى رؤية كبيرة جدا، بيزود عدد لمساته، بسبب إن هو ممكن في ثانية يغير اتجاهه، أو في ثانية يعرف يغير زاوية الباص عن طريق إن هو يستلمها بيمينه، لا بيضطر يستلمها بشماله، فبالتالي عدد لمساته بيكون أزيد. فده بيدي وقت للمدافعين إن هو ممكن يضغطوا عليه ويقطع الكرة منه، وبيدي برضه تقليل من ناحية الإبداع. ده بالنسبه لرايي في احمد نبيل كوكا. فكان من وجهه نظري طالما انت هتختار لاعب من اللعيبه الصغيره او من اللعيبه اللي هم دلوقتي مع منتخب مصر الاولمبي، فكنت ممكن تختار لاعب زي محمد شحاته، كنت ممكن تختار لاعب زي محمود صابر، اتنين لعيبه برضه كويسين. ممكن تختار لاعب زي من اللعيبه دي هتأدي لك بصوره ممتازه. ده وجهه نظري، لكن برضه زي ما قلت لك الفروقات مش كبيره جدا ما بينهم. احمد نبيل كوكا لو رجله اليمين بدات تشتغل ممكن هيفوقهم، لانه لاعب زي ما قلت لك قاطع الكرات بصوره كويسه،
لاعب عنده كوره كويسه مش وحشه. ده بالنسبه لاحمد نبيل كوكا. نتكلم بقى عن لاعب صانع الالعاب اللي انت اخترت محمد مجدي قفشه. محمد مجدي قفشه لاعب كويس، امكانياته كويسه. محمد مجدي قفشه في اوقات كتيره كان هو تقريبا رقم واحد في مصر عموما، لكن ده في وقت تقريبا ممكن 2019 2020 2021. لكن محمد مجدي قفشه من بعد الوقت ده وتقريبا من فتره كبيره جدا فهو مستواه سيء جدا جدا جدا، وهو ما بيطورش من نفسه. انا شايف الماتش بتاع الزمالك بدأ يرجع، شفت اداؤه في ماتش البنك الاهلي رغم الخساره بتاعت النادي الاهلي، لكن انا شفت كورته اختلفت وبدا يلعب بيبص لقدام، بدل ما كان معظم باصاته للخلف، كان بيجمع كوره ويعمل عدد باصات كلها سلبيه. لا، محمد مجدي قفشه بدا يتحرك، بدا يأدي. ما حكمتش عليه على ماتش الزمالك اكتر ما حكمت عليه في ماتش البنك الاهلي، لكن يظل هو كويس. لكن يظل انا حاليا شايف الاقدر منه واحد زي ناصر ماهر مع نادي الزمالك. ناصر ماهر كان متواجد مع النادي الاهلي لما نزل بصوره بديله، ادى اداء كويس جدا. من وجهه نظري لو كان متواجد من اول اللقاء كان هيكون ضغط عالي على النادي الاهلي، لانه لاعب حريف، لاعب بيتحرك كتير، لاعب بيطلب الكرة، لاعب ما بيستناش الكرة تجيله وبيطلبها في مناطق خطيرة، ما بيسيبش الكرة للخلف ودايما كورته لقدام ولمساته خطرة جدا. ده بالنسبة لاعب زي ناصر ماهر. بالنسبة نتكلم بقى على ناحية شمال او ناحية اليمين كلاعيبة ونجات، بالنسبة لاختار حسام حسن، اختار مصطفى فتحي، اختار حسين الشحات، اختار عمر مرموش، اختار تريزيجيه. لعيبه طبعا محدش يقدر يجادل فيهم، لكن هو اتكلم برضه عن رمضان صبحي وعن زيزو، قال لك اتنين دومت لو مش مصابين اختار الاتنين دول. فالاتنين دومت من وجهه نظري كان هيكونوا متواجدين مكان لاعب من الرباعي دول، او على الاقل خالص هيكونوا متواجدين مكان لاعب من اللعيبه المهاجمين. لو انت مثلا هتقيم محمد شامي كلاعب مهاجم، او لو هتقيمه كلاعب جناح، فكان هيكونوا متواجدين مكان لاعب زي محمد الشامي. ده بالنسبه لاختيارات حسام حسن كونجات يمين وشمال، من وجهه نظري هي الافضل في الوقت الحالي، ومع الاسماء اللي هي ممكن تختار منها بعد الاصابات بالذات. نتكلم بقى على السنتر فيرود، او المكان اصلا الاساسي بالنسبه لحسام حسن، المكان اللي بالنسبه له هيستفاد اكتر، مكان هيستفاد بوجود حسام حسن كمدرب فني لمنتخب مصر. نتكلم عن مصطفى محمد، نتكلم عن محمد شريف، نتكلم عن محمد الشامي لو صنفناه كمهاجم، نتكلم عن احمد عاطف. رباعي لعيبه كويسه جدا، احمد عاطف مع فيوتشر اداء كويس جدا، نفس القصه. نتكلم عن محمد الشامي اداء كويس مع علي ماهر، رغم ان هو برده ما بيلعبش بصوره 90 دقيقه دايما، ساعات بينزل بصوره بديله، ساعات بينزل كاساسي، لكن ما بينهيش الماتش. محمد الشامي نفس القصه، ما بيلعبش على طول سنتر فيرود، صلاح محسن بوجوده بقى هو يلعب جناح محمد الشامي، فهو ممكن تقيمه كجناح، ممكن تقيمه كمهاجم. مصطفى محمد اللاعب زي الاكتر لاعب هيستفيد بوجود حسام حسن. مصطفى محمد هيسجل اهداف ازيد من الطبيعي مع وجود لاعب زي حسام حسن. حسام حسن هيفيده اكتر، هيخلي اللعب يخدم على المهاجم، لانه هو خلاص قاري المهاجم وقاري فكر المهاجم وقاري ان المهاجم بيزهق من ايه، وقاري ان المهاجم بيحتاج يوصل له بكذا طريقه، وعارف امكانيات مصطفى محمد، وعارف ان هو بيجي ضربات الراس. فانا من وجهه نظري حسام حسن هيشغل له الاجناب سواء كان باكات او جناحات على ميزه مصطفى محمد اللي هي ضربات الراس. نتكلم عن محمد شريف. حسام حسن دايما كان بيتكلم محمد شريف من اللعيبه لازم تكون متواجده مع منتخب مصر، لعيبه امكانياته كويسه، لعيب صغير في السن مش كبير، فمحمد شريف برضه هيكون كويس مع حسام حسن. ده كله زي ما قلت لك هي عباره عن تحليل لقائمه حسام حسن. هتقدر تقيم حسام حسن من خلال الماتشات، وما تقدرش تقيمه من خلال القايمه. حسام حسن نتمنى التوفيق ليه، ونتمنى ان شاء الله لمنتخب مصر هيبته ترجع، ونتمنى بطوله الوديه الدوليه الخاصه تقام في مصر يكون بدايه موفقه. نيوزيلندا منتخب مش قوي، مش اقوى حاجه، لكن برضه مش منتخب ضعيف. اقول لك ابرز اسم بالنسبه له هو المهاجم اللي بيلعب دلوقتي في نوتنغهام فورست، واللعب في انديه زي نيوكاسل وبيرنلي وغيره. مهاجم قوي، اسماء كويسه، اسماء مش وحشه نيوزيلندا. وان شاء الله لما نتخطى نيوزيلندا هنلعب فرق من فرقتين، تونس او كرواتيا، والاقرب كرواتيا. هيكون اختبار قوي جدا. نتمنى حسام حسن يأدي فيه اداء كويس، مش لازم النتيجه على قد ما احنا نشوف ان يكون فيه، لا، في اداء، في قماشه شغال عليها حسام حسن، في روح، في اداء، في حاجه انت شايفها قدام، حتى لو النتيجه مش افضل حاجه، في حاجه شايفها قدام ان حسام حسن هيأديها. حسام حسن هيضيف لمنتخب مصر. ده ان شاء الله انا متوقعه، ان شاء الله ده اللي هيكون موجود مع حسام حسن، ومش هيخذلنا ومش هيخذل كل الناس اللي كانت مع حسام حسن ومع توليه اداره منتخب مصر. سلام.